طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للعداء أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار طلعت نور المبين نور خير المرسلين نور أمن وسلام نور حق ويقين سقاه الله تعالى رحمة للعالمين سقاه الله تعالى رحمة للعالمين طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للعداء